السلام عليكم ومرحبا بكم، وكنتمنى انكم تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي ندويو على لو رومون ديال لو ديرني جور دان كونداني. هو رومون زوين بزاف للكاتب الكبير فيكتور هوغو. دونك اول حاجه غنديروها هي اننا غنديرو لو باراتكست ولا لا فيش دو ليكتور، حيت قبل ما نبداو في لي شابيت خصنا بعدا نعرفو علاش كيدوي هاد لو رومون مزيان. دونك اول حاجه مهم هادشي اللي كتشوفوه قدامكم في ليكرون راه غير واحد البلاصه صورتها من الدفتر. ها نتوما يلاه طلعت شويه. المهم داكشي اللي شفتو في الاول راه غير واحد البلاصه ما غنهضروش عليها اليوم حتى المره اخرى ان شاء الله. المهم كتهضر على لي كومبوزونط ديال لا بروميير باج دو كوفرتور، داكشي اللي كنشوفو في الاول ديال لا باج ديال لا كوفرتور ديال الرومون. حنا غنهضروا على حاجه اخرى. اول حاجه غندويو عليها هي لا دات دو بوبليكاسيون. دونك لا دات دو بوبليكاسيون ديال لو ديرني جور دان كونداني هي 1829 وبالضبط لو 19 سيكل. دونك هذه معروفه، هذه خصها تبقى ديما في البال. لا دات دو بوبليكاسيون سي 1829. بالنسبه لا تيز ولا الموضوع ولا الفكرة العامة، c'est l'abolition de la peine de mort. ou l'abolition bien abolir c'est supprimer ou la bannir de la loi c'est حيد من la loi. يعني لا تيز اللي كيدافع عليها لو فيكتور هوغو c'est la supprimer نحيدو la peine de mort من القانون ولا من الحكم، ما تبقاش la peine de mort ولا الإعدام. la stratégie argumentative adoptée، حيت كنعرفوا ان بيان سور تكست كنعرفوا ان لو ديرني جور دان كونداني سي ان رومان ا تيز، يعني argumentatif à visée argumentative. donc la stratégie argumentative adoptée في هاد لو رومان c'est la persuasion. هادي خصها تكون في البال ملي يقولوا la stratégie argumentative adoptée c'est la persuasion. ou qu'est-ce que ça veut dire persuasion? c'est se baser sur les sentiments pour défendre la thèse، يعني نعتمد على المشاعر ديالي باش انني ندافع على ديك لا تيز. نمشيو دابا لي طوناليتي. لي طوناليتي كاين عندنا طوناليتي ايرونيك اللي هي لاندينياسيون كتعني لا كولير اكستريم، يعني هي الغضب الشديد. وعندنا ساتيريك سيتادير كولير، ماشي كولير بزاف ولكن المهم كولير ساتيريك. وعندنا لا طوناليتي باتيتيك سيتادير بيتي. دونك عندنا 3: باتيتيك، ايرونيك اي ساتيريك. بقات لينا دابا لا فيزي. بالنسبه لا فيزي c'est initier le lecteur à réfléchir et à agir. donc abolir la peine de mort. donc la vision ديالو هو اننا ينسيتي لو ليكتور، يعني انا وانت وهو اننا نفكروا اننا نديروا واحد ردة فعل باش نحيدوا هاد لا بين دو مور. دونك لهاد البلاصه كنكونوا انتهينا. نتمنى انكم استفدتوا معايا. المهم اللي ما فهمش من الكتابه ديال اللي درت في الدفتر، راه من بعد نعطيكم واحد شي تصاورات من كتبتهم في السبوره بيديا، ها من بعد غيبانوا لكم تما غادي تقدروا تفهموا الكتابه. كنتمنى لكم النجاح ان شاء الله وتكونوا بخير ان شاء الله. اي حاجه بغيتوها ولا زعجاتكم في لي فيديو ديالي ولا مثلا بغيتو شي درس قولوه لي في لي كومونتير. انا كنتسنى لي كومونتير ديالكم بفارغ الصبر، ونتمنى تنجحوا ان شاء الله وتكونوا على خير. وبسلام عليكم، فرصه اخرى ان شاء الله.